كنت هدرت قبل على كيفاش تقاد كونت في فيفر، كيفاش الا باغي تخدم، وكنت هدرت في هنا السوف انك تمشي لليوتيوب تكتب فيفر تونيكال وكيطلع لك واحد اول فيديو كيطلع لك هو هذا، واخا شي شويه طويل فيه 32 مينوت، ولكن الي ريش بلي زانفورماسيون ديال كيفاش تحل واحد الكونت فيفر وكيفاش تعمر لي زانفورماسيون ديال ديزاين. هذا ديدي هذا الكونت اللي انا هضرت فيه درنا الديزاين. الا باغي دير ديزاين لي زافيش لي لوغو ديال بزاف ديال لي تروك، المهم ديدي الديزاين، وهو اللي كيجيني انا بور لي ديبيتون يبداو بالديزاين. خلاص اللي عنده مع الديفلوبمون ولا عنده مع بزاف ديال لي زوتي وحدين اخرين يقدر يديرهم، مي امونافي الديزاين هذا وغادي نهضر فيه فاش كتفرج في هذا الفيديو. اون فوا كتساليه كيكون عندك ان كونت ديال فيفر اللي كيقادوا لي ديزاين. نعطيكم اكزامبل ديال الناس اللي كيقادوا لي ديزاين فيفر. ما هذا هو فيفر. الوغ الناس اللي كيقادوا لي ديزاين كتلقى مثلا هذا كيدير 3 ديال لي موديرن مينيماليست، سافو دير اقل ديزاين كيديروا زعما فريمون داكشي لي بازيك بور لي ديبيتون، كياخذ عليه $20. وشحال من نوتينو الناس اللي خدموا اللي خدم ليهم 4 في 3 على 5، سافو دير نوتي مزيان. هذا 15 هذا 25 هذا، وكيقاد 3 ديال لي لوغو. الوغ غتجيك كيفاش كيدير هاد لي لوغو، شنو هما لي زوتي اللي كيخدم بهم. اليوم غادي نعطيكم لو بروميير سوكري. لو بروميير سوكري كاين بزاف ديال لي زوتي كنخدموا بهم، واول سوكري غادي نهضر دونك هذا بحال سيري غاده. دونك كتبع الفيديو الاول تقاد كونت ديال ديزاين، كيفاش تقاد لي لوغو داكشي كامل ديال لوغو ديزاين ايتو. هنايا داخل في هذه جرافيكس اند ديزاين. باغ لا سويت نعطيكم كيفاش تقاد مثلا سورتو هاد لا فان ديال لو موا اوت والديبي ديال سبتمبر كيكون بزاف ديال لي كوموند، كيكون ناس بزاف باغيين يقادوا لي زافيش ديال لي زيكول ديال لي زاكاديمي، كيكونوا باغيين شي حاجه انترن شي حاجه اكسترن، كيكونوا بزاف ديال لي زيفينمون دونك كيحتاجوا بزاف. دونك هاد الوقيته هادي فان اوت و ديبي سبتمبر فين ما كتكون شي كيكون شي ايفينمون هادي كاينه الغونطري سكولير، كاين بزاف ديال كيمشي الصيف كيبدا عاوتاني كتكون هذيك لا ترانزيسيون كيكونوا بزاف ديال لي ايفينمون. فين ما كيكونوا بزاف ديال لي ايفينمون كيكونوا بزاف ديال لي كوموند، سكيل في سي لو بون شوا انه الواحد يدخل لهاد الدومين في هاد الوقيته. Alors parmi le premier secret اللي غادي نعطي في هاد اللي غادي نهضر عليه في هاد الفيديو هو واحد لوتي اللي كنخدموا بها. كنخدموا بزاف ديال لي زوتي، مي هذه لا بروميير اللي غادي نهضر عليها. كل مره غادي نبقى نهضر على اوتي. الوغ لوتي هو هذا لو سيت كانفا، نخليه لكم في لا بار دانفو. هذا كيعاوننا بزاف في لي لوغو، لا بغينا نقادو لي لوغو، لا بغينا نقادو لي سي في. مثلا كاين الناس اللي ما باغيش يحرق مخو كيصيفط لك كيتشارج فيه السي في اشنو فين قريت واش درت انت كتقاد له الديزاين، كتقاد له السي في ديالو. كاين لي زافيش، كاين مثلا لي زافيش بزاف، كاين لي ريستو اللي تيبغي تقاد ليه المني ديالو، كاينين لي لوغو، كاينين لي باج انستغرام حتى هما، كاينين لي دوكيومون، كاين بزاف ديال لي تروك فريمون بزاف. كاينين لي انفيتاسيون ملي كيكون شي ايفينمون، كاين اللي كيبغي يدير لك المونتاج لي فيديو دير لو مونتاج ديال لي فيديو. دونك هاد الكانفا كتساعدك بزاف. الشوف انك امبورتي هذاك الكاي شارج وانك دير شويه ديال الكرياتيفيتي، تخيل انت هذاك لا بيرسون اشنو باغي سولون هذاك الكاي شارج اللي عطاك. لي بروشور مثلا بور لي زيكول دابا كاين بزاف ديال لي تروك. كاين عاوتاني لي كارت فيزيت يعني بور لي ميدسان بور لي افوكا بور تو، يعني اي واحد كيحتاج لي كارت فيزيت. دونك معروفه فيفر اللي كيبغي يقاد كارت فيزيت كيجي الفيفر. دونك هاد الكانفا فيها لي تيشورت، فيها الكالندري اللي باغي يقاد كالندري بيرسوناليزي، كاين بزاف ديال لي تروك. الوغ هاد الكانفا كيعاونك. انا غادي ندير واحد ليكزامبل باش ما نطولش الفيديو بزاف. غندير اكزامبل اللي هو ديال هادو مثلا ديال لي لوغو ديزاين. هنا 3 مثلا. هذا شنو كيدير؟ هذا اللي كياخذ في لوغو مثلا كيجيوه 3 4 ديال الناس هما القلالين اللي كيجيو كيقولوا له بغينا اللوغو سورتو كو هو منوطي مزيان. دونك باش تقاد لوغو سي فاسيل. دونك نمشيو هنا غتبان لي لوغو. فوالا ها هي كاين عندي لي لوغو.
هنا مثلا شي براند كتبغي واحد اللوغو ديالها غير كتعطيك انت الديزاين ماشي كتقول لك ها شنو بغيت شنو بغيت، كتعطيك كايد شارج وكتخلي لك الكرياتيفيتي وانت كتقاد ليها 3 ديال لي لوغو وهي تختار فيهم اللي بغات. ومن بعد الا ما عجبتها واحد كتقدر تزيدك عاوتاني تزيدك في لو بري وانت كدير معاها واحد لا جونتياس وتعاود ليها تاني واحد اخر اون سو بازون على دوك لي كومونتير اللي عطات قبل. دونك ها هما عندك بزاف ديال لي لوغو تختار فينا هما اللي بغيتي. هنا بور لي ريستو حتى هو الا كان باغي شي ريستو باغي اللوغو ديالو. دونك عاوتاني كاينين كاين بزاف نمشيو عاوتاني كاينين لي زافيش بانوا ليا لي زافيش حتى هما كيتمشيو هاد الوقيته بزاف مع لا رونطري سكولير باسكو كاين بزاف سورتو دابا مع كورونا كاين بزاف لي زاكاديمي اللي كيبغيو داكشي ديال كورونا هادوك الاحتياطات ديال كورونا مثلا التباعد ولا لابور دو ماسكي اوبليغاتوار بدل ما ياخذ داكشي اللي هو ستاندار كيبغي شي حاجه تكون فيه لو نو ديال لاكاديمي ولا ديال ليكول ولا ديال لونتربريز ولا مثلا كيقول لك بغيت انا لو نو يكون هو اللي كيهضر. دونك مثلا نمشيو لي زافيش. فوالا كاينين هادو كاينين اتس اوكي تو فاين فيني كاين هادو ديال لي شيان ديال لي فواياج ديال دابا كاينين هادوك الحرائق ايتو. المهم يعني على حسب كيتشارج. انا ناخذ باغ اكزومبل واحد ديال ليكول مثلا واحد باغي يدير افيش بور ليكول ديالو باغي يوزعها في الشارع الوغ هذيك لافيش مثلا ناخذو هادي مثلا ولا كتقدر كاريمون مثلا هذه او ما عجبتكش تمشي هنا امبورتي. ملي كتمشي امبورتي هنا كتمشي كدير امبورتي دي ميديا بارفوا كيصيفط لك مثلا لو فون اللي لو فون يعني هذا لا باز باش باش تقاد مثلا هذيك لافيش كيعطيها لك بارفوا لو كليون كيقول لك ها انت تيقول لك ها هي لا باز علاش تبازا ليا وانت بدل ليا لي كولور بدل ليا الكتابه بدل ليا هادي بدل ليا لعب ليا على بزاف ديال لي تروك. دونك هنا كتمشي كدير لامبورطاسيون. سينون نمشيو نتبازاو على هذا الا ما كان عندك حتى شي حاجه انت تبازا على هذاك اللي عندك. فوالا مثلا باغ اكزومبل هذا انا عجبتني باغ اكزومبل مي هاد الكتابه بيان سور كو نو. دونك هنايا كنمشيو لو تكست نبدل هذا الشيء هاد الكتابه مثلا هاد الكتابه مثلا بوغ مثلا ايكول هذه مثلا اوكي جي كومبري مثلا فوالا هنا نديرو هنا rentrée scolaire par exemple. Rentrée scolaire 2021 par exemple. Par exemple prenez position هنا مثلا لو سيت ديال هنا نديرو مثلا لو سيت ديال لاكاديمي مثلا ناخذ غير او بيف ما غاديش نقدر نعطي كاي شارج سي بيرسونيل سي كونفيدونسيال باش نعطي الكاي شارج مي هنا كدير باغ اكزومبل لو سيت ولا ادريس
ديال ليكول اللي مكلفك انك تقاد ليها لافيش ديالها. انا غادي ننزلها شويه. هنا غادي نكتب مثلا شي حاجه، نختار ندير مثلا هذه pour attirer les gens, surtout pour les enfants. donc غادي ندير هذه. اوكي ou bien هذه مثلا هذه، ولكن بيان سور غادي نبدل الكتابه. غادي ندير فوالا مثلا هنا مثلا دوبوي 1984 مثلا انا الكاي شارج كتكون عندي مثلا ليكول عندها واحد 25 عام. دونك هنا غادي ندير نخلي هذيك، ولكن نصح لاج. هنا مثلا ندير كريون les meilleurs, par exemple, les meilleures oraisons pour vos enfants. Voilà. Allez-y. كبرها شويه هنا. نعاود طلعنا الفوق. هنا فوالا. هاي هنا كاين هنا بان واحد لاسباس. كريون les meilleures oraisons pour vos enfants. Voilà. وهنا كندير لادغيس. هنا كندير لو نيميرو التليفون. انا غير كنكتب هكا مي اون رياليتي راه هادشي اللي كيدير لادغيس نيميرو التليفون. كنديرو باغ اكزومبل pour l'inscription et plus d'informations contactez le numéro كذا ولا لادغيس كذا ولا لو سيت وميم الانستغرام ديال الانستغرام ولا باج فيسبوك ولا حتى هما كنزيدوهم هنا. سيتو هذه هي بور لافيش. نقدر ندير ليها دي زانيماسيون مثلا. فوالا الا كانت هذه حيت كاينين كاين بارفوا دي كليون اللي كيكونوا هما باغيين هاد لي زافيش باش كيتحطوا كيديروا لهم بوبليسيتي في دي سيت ولا ميم في يوتيوب ولا ميم في الاخر. دونك هنا في هذا لو كا كتحتاج ان ندير له انيماسيون و بارفوا كيكونوا لي زافيش كيبغيو يطبعوهم كولوري و ابري كيوزعوهم. دونك على حساب هو لو كليون، على حساب كيشارج هو اللي كيحدد لك انت كيسكو تو فا فير. دونك هذا اكزامبل ديال لوكو اللي بسيط. نرجع هنايا لاكاي. فوالا هنا كاين عندك لي كارت لي انفيتاسيون. هنا لي كارت فيزيت. حتى لي كارت فيزيت عليهم دوموند بزاف
كاين اللي كيبغي يدير كارت فيزيت وكيبقى حاير كيصيفط لك الفوتو ديالو سبيساليتي ديالو لادريس ديالو لي كوردوني ديالو مي داك الديزاين ديال هذاك الكارت فيزيت كيفاش كيبغيها تكون. الوغ لا كيطلب منك نتايا يعني كوم ديزاينر انك تقاد له هذيك الكارت فيزيت. الوغ هنا كيكون عندك بزاف ديال لي شوا وانت كتزيد كتخيل في راسك زعما سيكوا اصلا سيكوا شنو واش هو سيكوا سبيسياليتي ديالو كيفاش غادي نبغيها. في الاغلبيه كيكونوا باغينها مثلا بلون تكون بيضه يعني الاغلبيه انا سكو جو ماركي ان الاغلبيه كيبغيو انها تكون بلون وكيقول لك باغي لو فون ديالها بلون. سي غار اللي كيكون باغيها كولوري. علاش؟ باسكو فاش كيجي يدير لامبريسيون قليل اللي كيخرجها هكا بالالوان قليل صوف بالنسبه لي زونتربريز هما اللي كيكونوا كيخرجوها بالالوان. مي الا كان واحد يعني انتيتي اون سول بيرسون كتكون باغاها بلون. دونك انايا على حساب مثلا لا بيرسون ديك الساعه غادي نختار باغ اكزومبل هذا ان ميوزيسيان فوالا كيبغي هذه الكارت فيزيت ديالو كل واحد. دونك غروسو مودو هو هذا لو سيت سي كانفا. نخلي لكم في لا بار دانفو ونخلي لكم حتى الفيديو اللي قبل باش تقادو ديال هذا باش تقادو كونت فيفر autant que designer. Alors merci, la prochaine fois نعطيكم عاوتاني le deuxième secret.